انا بفضلوا علي ابو خيره؟ مين هو ابو خيره ليفضلوه علي ويحطوه مختار؟ مين؟ يا بي انت بس فهمني، يعني انت الك عين بالمخترة؟ لك يا ابني يا سطوان، هي القصه كلها مو خاطره على بالي بنوب، بس والله شغله بتهز البدن. هذا كله من ظهرك ابو لطفي، مشان تعرف اخواتك وجوازهم على حقيقتهم. شو بو صهري ابو لطفي؟ والله زلمه منيح. هذا منيح يا لطيف، شو منيح؟ منيح؟ لا مو منيح، مو منيح منوب، لا تشرح حدا من رجلك. مزبوط يا بي، يعني ابو لطفي لو كان منيح مثل ما عم بتحكي كان سعالك بالمخترة. إيه هي سعالي بالعضويه، يكتر خيره. ذاتا لو لقوا عضو غيرك يحطوه ما كانوا يحطوا. إيه لا ما بظن. لا يا بظن، امي عم تحكي مزبوط، لكن ما بتتذكر وقت اللي حطوا محمد السكافي بدل ابو عارف وما حطوه؟ بلا بتذكر. الله بس هيك منيح على كل حال، عضو احسن من بلاها. يا بي خلص، انا بدي اسعالك بالمخترة. انت؟ ايه انا، شو مالي معبي عينك؟ لك ابني مو قصة مانك معبي عيني، القصة بدها موافقة العضلات بالأول بعدين الداخلية، يعني شغلة مو سهلة بنوب. أب صفوان، المخترة بتاخذها من هالشوارب. شي؟ ليش عم تضحك يا بي؟ ما في شيء ما في شيء. انت طول عمرك هيك، ما بتعمل قدر قيمة لابنك. أنا